يهو شوف كلها تقراوي رايو مجمريا مز فيديو زرينا ينملس كلها قداي تقرا يقدسني يتول تقراوي تخرج كتقورو لزلكا قدايو حاو لعل حاو كل عليو زبها الجيزاس حزو صحنا يا مثلا أتم سوات ذا سوزيا حويت جوار سنة يتكلم مسرة السوية دكان استحواذنا بعربية شعبية زبط حن بدل لميديا زوجات ذكاء الحسوية بزيب بلا رما حدا عوي يتكلم وتقرأ مسرة السوية بمنتهي مسرتي حزي سألم خفتر الله زخالة قداي دكان استيو تجار حواتنا وتقرأ كتشوين كقتال أنت الله أبين يركن أفكن كفيت كن زيت فلت حزي أو قداي مسرة سلمان سلفت وطا ذلخن متى حاور تخين كن وتخن ذلخن أبين يركن زوجة تقرأ تكون تنديا مهلية تقرأ تكون تنديا مليورهان تقرأ تكون تنديا انتي زين باكستانيين او ذو قداي دي حنت مع التطرت المجلس يخون سلمان سلفت يخون وثقن زيت فلطاسي او قداي مسرت هل سلمان سلفت حاير كنت وطاسي بمنتهي مسرتي ذا سوزي حادث الجمر منقست يكونتن والكسويا بقل ازغورتو زمسرتو تكاليا كندي دق انستحواتنا اقنيعيا ملو سو يكونتن تكال كم تكال جن تقول غيرها ازي بعالم درجات تبصحنا زلوا سب هذه لهذا صيحه سلام سلفي ابلع الحواتنا تقور زله بدل تطوي للكم فتحوا ديو فيرديو انتي سلا زليو ازي ايكون ندم مهرات ايكون نحق سوات نحنا كوس بدن بنفلطو غداي ازي اب ايدا زلو دوكمنت اب ايدا زلو كل ነገር ስራሕ ናይ ሻዕብያ ዶክመንት ስለ ዝሓዘት እዩ ካሊ ምንም ዘጠራጠር ይውልን እዚ ከዓ ንጽምዶ አንቃፍ ኮይኑ ስለ ዝተረኸበ እዩ ካሊ ምንም ተአምር ይውልን እንበር ዛ ሰብዚያ ክነግረከ እስከ ሓደ ነገር ኣብ ትግራይ ቢሮ ኮሚሽን መጽናዕቲ ጀኖሳይድ ትግራይ ኣሎ ለምንታይ እዚ ለዚ خصص ለምንታይ ለዚ ጽዕንቶ ዘይተፈጠሮ ለምንታይ ጸለመ ዘይተገበረሉ ስራሕ ይሰርሐንያ ናይ ስራሕ ነበረ መሰረት ሰሪሐቶ ሓንቱ ልቀሰብ ማለት እዩ ኣብ ልዕሊ እዚ ኣኻ ጸለመ ጀሚርኩም ጸለመ ክግበረላ بسفي حوفر تجميرو مالتي لمن تايد افتن لموتا افتن لتجويا افتن لتقتل حواتنا صحي بقترو كم ذيك سلمان سلف اللي توصى اولي على حواتكن اولي على حفتكن سلمان سلف توصى قداي دك انستيو وي فتحوا سرحه ويم دما تزلخنو بوتا سوحاو زي بوتا خناتيغن نغرات يتحمزقا نسخاتنا سلمان سلف وصيخن نعانا صلمكن عيلكن نسا بعالم درجات يتسرحلا تعاين تقبلنا تلو ማንም ዝፈልጥ ሓቂ ንስኻትን ግን ጎተትክን ብልሃው ኹን አጀንዳ ሕስክን ላብ ጽርግያ ወጽክን ሆና ነልክን ምንም ሰማዕልክን እዚ እንተነቅሐ አጀንዳ እዩ መሰረት ሓፍትና ግን አጁ خبرتعي ክተውቅየ ዘለኽ ሽተ ኩሉ ውቅዮ ለማንም ሰሚዕኺ ተጠውቱ ልየ ነገር ከይህለኪ ሕነ ሕዋት ክፍደይ ብዚኣ ያኺ ሕና ክትፈዲለን ትኽእል ማለት እዩ በርትዒ